تطور تشخيص وعلاج السعال عند الأطفال بشكل كبير عبر الزمن، متأثراً بالتقدم في العلوم الطبية وفهم الجهاز التنفسي لدى الأطفال. إليكم هذا العرض المبسط. لم يعد السعال عند الأطفال ينظر إليه اليوم كعرض بسيط أو عابر، بل كآلية دفاعية معقدة يقوم بها الجهاز التنفسي لحماية الرئتين من المهيجات والجراثيم. هذه العملية ترتبط بما يعرف بمنعكس السعال، حيث تعمل مستقبلات حسية في مجرى الهواء على إرسال إشارات إلى الدماغ لتحفيز طرد المخاط أو الأجسام الغريبة. في الماضي لم يكن هذا الفهم موجوداً، وكان التعامل مع السعال يعتمد على التهدئة فقط. لكن مع تطور العلوم الطبية بدأ الأطباء يميزون بين أسبابه المختلفة، سواء كانت عدوى فيروسية أو التهابات بكتيرية مثل السعال الديكي أو أمراض مزمنة كالربو. ومع التقدم في وسائل التشخيص كتصوير الصدر واختبارات وظائف الرئة، أصبح بالإمكان تحديد مصدر السعال بدقة أكبر، سواء كان من الشعب الهوائية أو الرئتين أو حتى نتيجة تحسس معين. أما اليوم فقد تغير النهج العلاجي بشكل واضح، فلم يعد الهدف فقط إيقاف السعال، بل فهم سببه الأساسي وعلاجه بطريقة علمية مدروسة، مع تجنب الاستخدام المفرط لأدوية السعال خاصة لدى الأطفال. رحلة تطور علمية وطبية نقلت السعال من عرض غامض إلى مؤشر تشخيصي مهم يساعد الأطباء على حماية صحة الطفل والتدخل في الوقت المناسب.